السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. هدفنا لليوم هو إنشاء أب بutton. شنو الأب button؟ لاحظ هاي عندي المين اكتيفيتي. إذا سويت كليك على الجو تو بيرت انتقلت إلى second activity secondary activity. هذا المقطع الفوق اللي هو الأكشن بار يسموه. وين موجود هذا؟ عندي التايتل ويا الأيكون. نحول هاي إلى button بحيث من نسوي كليك عليها تنقلنا إلى الأكتيفيتي السابقة. أنا الآن محضرها حتى أنت تشوف التأثير. لاحظ كليك انتقلت إلى الأكتيفيتي السابقة. هذا اللي نريد نسويه. طبعا هاي ليش بدنا نسويه أولا؟ لأن هذا الآن أصبح مطلوب بالستاندرز ديزاين للأندرويد 4. يعني مطلوب، يعني مو لازم إذا ما سويت الابليكيشن مالته خطأ، بس أنت شلون يقولون recommended to do it. الآن حتى نسوي شلون هحتاج أشرح لك بعض الميثودز. فأروح أنشئ مشروع جديد، نقول له new Android application project، نسميه مثلا testing 1. خلينا نقول الآن هذا فقط حنحوله إلى 14 حتى نتخلص من بعض الكودز والفايلات اللي ما نحتاجهن. كله next finish. الآن نشأ عندي مشروع جديد. هذا المشروع الآن حنسوي له run. أنا ما راح أسوي له الآن run بشكل مباشر لهذا المشروع، راح أسوي له run configuration. السبب إنه أنا الآن مشغل 2 emulators أو أريد أحدد بالضبط الإيميليتر اللي أريد. لاحظ هذا عندي إيميليتر وهذا عندي إيميليتر. أنا أريد أحدد الإيميليتر اللي أريد أشتغل عليه. أريد أبقي هذا الإيميليتر الأبليكيشن مفتوح. فحنروح هنا. لاحظ وين مكتوب Android application new configuration دبل كليك. اوكي صار اكو ايرور. اوكي المهم نعيده من جديد. run configuration نروح، هو موجود عندي مفتوح. اوكي يعني اذا انت شفته هنا مجرد تنزل على هذا new configuration من هنا من البراوز حنحدد البروجكت اللي اريد اسوي له run. فهنا testing 1. هنا لاحظ هذا اللانش نقدر نختار ايضا الاكتيفيتي. طبعا هنا موجود اكتيفيتي واحده. تارجت نحدد عليه الايميليتر او الديفايس. شوف عندك 3 خيارات هنا. عندك مثلا always prompt، يعني دائما اسألني قبل ما نشغل ديفايس. نقدر نختار هذا الشيء احنا على سبيل المثال. زين. او launch على ال all compatible devices او ايضا AVDs. فانت اذا تريد تشغلهن على كل الاجهزه اللي عندك بشكل يعني مره واحده، او هنا تقول له بشكل تلقائي اوتوماتيكلي واختار انت. فاني اذا الان بس الاحظ مالتي لاحظ انا اريد اسوي له ران على هذا اللي هو النيو. اذا تلاحظ اس نيو، فهذا هو الاس نيو. الان بعد ما سويت له اسوي له ابلاي، اسوي له ران. الان هذا مالتنا، هذا الثاني. الان لاحظ الان هذا الابلكيشن الجديد اللي هو هذا وورلد اشتغل. انا شنو اللي اريد اشرح لك؟ اريد اشرح لك على الاكشن بار هنا. لاحظ هذه عندي هاي منيو داخل الاكشن بار، وهاي السيتنجز. حنشوف هاي وين الميثودز اللي يسويها. يعني نرجع على هذا البروجكت، على السورس، نروح على المين اكتيفيتي دبل كليك. لاحظ هذا خليه هنا. الان عندك هاي الميثودز المكتوبه. لاحظ انا عندي ميثود اولى رئيسيه قلنا اون كرييت. هاي الاون كرييت هي المسؤوله عن انشاء مالتك الابلكيشن. بعد عندي اون كرييت اوبشنز منيو. اوبشنز منيو هاي الميثود هي اللي تسوي كرييت عندك هاي. طبعا هاي الان المنيوز بها ايتم واحد اللي هو settings، بس انت تقدر تضيف لها ايش قد ما تريد. بس هسه انت اريدك تعرف انه الاون كرييت اوبشنز منيو هي هاي الميثود اللي تنشئ هذه البتن. اوكي اكو عندي ميثود ثانيه اللي هي on options item selected. on options item selected هذه الميثود تنطلق عندما انت تسوي select لاحد الايتمز هذا. يعني مثلا هنا عندي settings اللي بيها ايتم واحد. احنا شغلنا هنا لاحظ لما
هاي الباترنز اللي هنا هاي ايضا حتعتبر ايتم داخل شنو نقول المنيو هذا. فالكود مالتنا فراح نحتاج هاي الميثود وداخلها حننفذ كود. زين الان نرجع الى خلصنا الان من التستنج، نرجع الى مالتنا الابلكيشن، نروح على البيرج اكتيفيتي. لاحظ هنا اول شيء حتى نلاحظ اول شيء حتى ننشئ شلون نقول، احنا نرجع اول شيء بس اتشيك، نرجع على مالتنا السورس نشوف احنا عندنا ستارت اكتيفيتي هي الاولى، البيرج اكتيفيتي هي هاي. اوكي اول شيء حتى نحول هاي الى بutton اللي راح نحتاجه هو التالي. حنحتاج لاين كود واحد نكتبه، نقول get action bar dot get action bar dot on dot set. هاي الميثود اللي هي اسمها طويل dot set display home as up button. طبعا انا كتبت set d ودست control space حتى الاكليبس يساعدني. داخل هنا الخيار لازم يكون true. الان اذا سيف الان هذا السطر، لاحظ اني هذا السطر اول شيء وين خليته بالاون كرييت. هذا السطر هو مسؤول عن تحويل هذا المقطع الى بutton. فالان اذا اسوي له ارجع لمالتي الابلكيشن اسوي له run run. لاحظ الان حختار له الديفايس، خلينا نختار الديفايس الجديد على سبيل المثال نفسه عن تستنج 1 كنا مسوي ران عليه. لاحظ الان اذا اروح الى الاكتيفيتي الثانيه، لاحظ الان صارت بutton. طبعا هذا انا عندي محضرها سابقا على الايميليتر الثاني بس دايد اراويك حتى. لاحظ الان هذه شغاله بس هسه الان من ضفت هذا اللاين الكود، لاحظ هذه صارت button بس بعدها مو شغاله. ليش مو شغاله؟ لان احنا لازم ننطيها امر. الان هذا اللاين الكود فقط حولها الى button. اول شيء حنحتاج نسوي override للميثود اللي راوت لك اللي هي on options item selected. نفس الاسلوب انا كتبت on option ودست control space حتى اكليبس يساعدني. لاحظ الان داخل هاي الميثود حتى احول. هسه هاي شنو دا تقول الميثود؟ دا تقول عندما هذا الايتم، لاحظ عندما هذا خلينا اروح له. اوكي لاحظ عندما هذا الايتم selected يعني عندما اسوي له كليك عليه شنو حيصير؟ اول شيء اوكي خلينا نقول الان اللي اريده يصير فينيش. هاي الفينيش تنهي الاكتيفيتي. يعني الان عندما هذا الايتم selected هذه الاكتيفيتي تنتهي يصير لها كول. الان اذا اسوي له ران من جديد، لاحظ طبعا لازم اخلي ايضا على النيو نفسه حتى انا بقي لك القديم. الان لاحظ اذا سويت له يعني انتقلت الى هاي، الان اذا اسوي كليك لاحظ انتهت، سويت له فينيش. بس لحد الان عندي مشكله. المشكله انه شنو؟ مثلا انا الان اذا رجعت حتى اراويك شنو المشكله. اذا رجعت الان على الابلكيشنز كان عندي هذا التستنج 1. لاحظ انا حولت هاي الى شنو الى ايتم، وقلت له عندما هذا الايتم يصير له سيلكتد يعني يسوي كل لهاي الاكتيفيتي. بس اني هم عندي هذا هنا هذا هم ايتم. الان اذا تركت الكود مالتي بهذا الاسلوب، هذا بكل ما يسوي لي فد اكشن معين حي ايضا يسوي كل للاكتيفيتي، وهذا انا ما اريده. فحتى احدد انه فقط هذه يعني فقط هاي البutton تسوي كل للاكتيفيتي. حتى احدد حاحتاج اف يعني condition. فاقول له اف شنو؟ لاحظ اف هذا الايتم اللي انا مسوي له selected، فنقول له ايتم سوري مو هنا الايتم، لازم اكتب داخل اف هذا الايتم dot get id يعني مو ايكون id get item id العفو get item id. اذا الاي دي مال هذا الايتم تساوي اندرويد
دوت r دوت id دوت home. إذا كان هذا شنو هو أول شيء؟ هذا المقطع، لاحظ هذا المقطع هو ببساطة يرجع الاي دي للاب بutton اللي هسه سويناها احنا، الاب button اللي هي قلنا هاي. طبعا وهذا مو احنا عرفنا، هذا هو معرف شو نسميها، بالفريم ورك، يعني بالسيستم داخلي هو معرف بهذا الاسلوب، فاحنا مجرد نستخدمه. هذا شنو؟ عنده دا اقول هذا الايتم عندما يصير له سيلكتد، يعني عندما اسوي له سيلكت جيب الاي دي مالته، يعني احصل على الاي دي وقارنها بالاي دي مال الهوم بutton. اذا هذه العباره صحيحه true، نفذ هذا الامر اللي هو finish هاي الاكتيفيتي. اذا مو صحيحه حيسوي له جمب مجرد، يعني ما راح يصير عندنا اي مشكله. الان اذا نسوي ران من جديد للابلكيشن مالتنا، نقول له ران على سبيل المثال، نختار له نيو اوكي اللي هو هذا العفو. الان لاحظ انتقلت للابلكيشن جديده، رجعت الى الابلكيشن القديمه، وهكذا. الان لحد الان ننهي الدرس. اسف على الاطاله، بس ارجو انه انت استفاديت من عنده. مع